بيعبدوا جلدة الحنفية. انت متخيل الموضوع وصل لفين؟ وطالما الموضوع وصل للدرجة دي يبقى لازم نعمل عليه حلقة. وطبعا كالعادة انا عايزك تكون متأكد ان احنا مش بنقدم اي هلس وخلاص، احنا بنقدم حاجات ليها هدف معين. فكمل معايا الفيديو للاخر واعمل لنا لايك وشير ومتابعة للصفحة علشان ما يفوتكش كل جديد. بصراحة كان جديد عليا ان انا اكون بسمع عن حد بيعبد جلدة الحنفية. يعني الواحد يسمع عن عبادة الأوثان، عبادة البقر، عبادة التعابين، عبادة الفئران، عبادة الأصنام، عبادة الشمس والقمر والبحر والنجوم، وكل العبادات ديت مبنية على أساطير معينة اتقالت زمان والناس صدقتها. لكن توصل إن الناس تكون بتعبد جلدة حنفية؟ لا، ده الموضوع كده زاد عن حده يعني بصراحة. إنهم يعبدون دينا جديد فماذا نحن بفاعلون. نقفل عليهم المية، خلصت خلاص كده، الدين راح في حتة تانية. طيب العبادة ديت مبنية على ايه؟ بيقول لك بقى يا سيدي، انا عايزك بس كده تركز معايا وتصحصح مخك كده معايا عشان ايه الموضوع اللي جاي ده كبير. بيقول لك ايه بقى؟ ان المية ديت هي اساس الحياة اللي احنا عايشين فيها. فايه بقى اللي بيتحكم في المية ان هي ما تخليهاش تنزل من الحنفية؟ هي الجلدة. الله يفتح عليك، ايوه كده ركز معايا. فاحنا نعبد جلدة الحنفية علشان هي اللي بتتحكم في المية. طب ما نعبدش مثلا الانسان اللي اخترع جلدة الحنفية مثلا؟ يعني انا مش بقول ان احنا نروح نعبدهم، يعني حاشا لله طبعا، احنا بنؤمن بإله واحد، رب واحد خالق السماء والارض. طب ما نعبدش مثلا الاله اللي خلق الانسان بالذكاء ده، اللي خلاه اخترع جلدة الحنفية؟ طب ما نعبدش الحنفية نفسها، ليه نعبد الجلدة؟ ايه الدماغ دي؟ انا نفسي اسأل سؤال بس، الناس اللي اخترعوا الدين دوت، الناس دي جايبين الصنف منين؟ مش هقول ما تخافوش، يعني جايبينه منين؟ افغانستان ولا ايه؟ طب سؤال تاني، طيب كان فين الاله دوت من زمان قبل ما يخترعوه؟ مش منطق يا جدعان، مش منطق. حقيقي الانسان دوت بيبهرني الفترة اللي فاتت، بيبهرني ولسه اللي جاي يعني جميل. طيب بصراحة اللي خلاني اعمل الفيديو دوت على قد ما هو يكون تافه، وان الديانة جلدة الحنفية ديت ما انتشرتش يعني وملهاش ناس كتير قوي، بس اللي خلاني اعمل الفيديو دوت ان انا لاحظت كمان ان ممكن تكون انت كمان بتعبد آلهة تانية غريبة محدش عارفها. ايوه ما تستغربش، ممكن تكون بتعمل كده يعني. هقول لك ازاي، بس قبل ما اقول لك انا عايزك تفتكر كده معايا الوصايا العشرة اللي ربنا اداها لموسى. افتكر معايا كده اول وصيتين فيهم بتقول ايه؟ افتكر اول وصية بيقول فيها ايه؟ لا يكن لك آلهة أخرى أمامي، تمام؟ وتاني وصية بيقول فيها لا تصنع لك تمثالا منحوتا ولا صورة ما مما في السماء من فوق وما في الأرض من تحت وما في الماء من تحت الأرض، لا تسجد لهن ولا تعبدهن. وكمان في الموعظة على الجبل الرب يسوع قال حاجة مهمة جدا، لا يقدر أحد أن يخدم سيدين، لأنك أنت لا إما هتحب الأول لا إما هتكره التاني أو العكس. وقال كده مش هتقدروا تخدموا لا إما الله لا إما المال. سألت نفسك قبل كده اشمعنى المال اللي اتذكر؟ طبعا الرب يسوع كان عارف إن مشكلة الإنسان في كل وقت من الأوقات هي الفلوس. بص الهدف من الفيديو ده ان اي حاجة بتحبها اكتر من ربنا دي اله عندك بتعبده وبتسجد له. ايه ده؟ لا بس انا بحب ربنا، انا ما بسجدش لحد ولا بخضع لحد. هقول لك لا، غلطان. بتسجد لحد وبتخضع لحد ومش بتحب ربنا. وانا هقول لك انت مش بتحب ربنا ازاي. لان اللي بيحب حد بيحب ان هو يحكي معاه وما بيزهقش منه. اللي بيحب حد بيحب يروح بيته ويقعد معاه. اللي بيحب حد بيقول فيه شعر وكلام حلو. اللي بيحب حد مش بيخلي الفلوس او اي حاجة تانية في الدنيا تكون بتاخده منه وتبعده عنه. طولت عليك معلش، بس اتمنى تكون فكرة الفيديو وصلت. شجعني باللايك وتابعني علشان تشوف كل الفيديوهات اللي جاية.